اهلا وسهلا بيكم طلاب جريد 6. عاملين ايه؟ معاكم مستر فيلو ساينس. يلا بينا ونخش في المنهج بتاعنا في الفيرست ترم. والمنهج بتاعنا جميل جدا وبيتكلم على اول حاجة في المنهج بتاعنا concept 1 unit 1 lesson 1 the cell as the system. ان السيل as a system. تمام، تعالوا نبدأ نفهم يعني ايه السيل بتكون سيستم. اوكي، يلا بينا. اول حاجة لما نيجي نبدأ نتكلم، بص في البيكتشر اللي انتوا شايفينها ايه. تعالوا كده نقول حاجة مهمة جدا، ان living organisms includes human و animal و plants. يعني ايه؟ يعني زي ما انتوا شايفين البيكتشرز اللي قدامكم، ان living organisms دي عبارة عن ايه؟ human و animals و plant. تمام، ده اللي احنا فاكرينه. لا، ده في حاجة تانية خدناها لاست يير، ان في حاجة كمان بنسميها مايكرو اورجانيزمز. بنسميها ايه؟ مايكرو اورجانيزمز. والمايكرو اورجانيزمز، وخلي بالكم من دي قوي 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 يا طلابي، ان المايكرو اورجانيزمز cannot see with our naked eye. يعني في حاجات بنسميها مايكرو اورجانيزمز زي مين؟ زي البكتيريا. والبكتيريا دي cannot seen naked eye، يعني احنا ما نقدرش نشوفها بايه؟ بعينينا. يبقى انا عندي الليفينج اورجانيزمز هيومن وانيمال وبلانت اند كمان مين؟ مايكرو اورجانيزمز. تمام، نكمل. لما نيجي نبص بالراحة كده هتلاقوا ان الليفينج اورجانيزمز زي ما انتوا شايفين في البيكتشرز اللي قدامكم دي، ان كل الليفينج اورجانيزمز need to do many activities او many vital activities. يعني ايه؟ يعني كل الليفينج اورجانيزمز اللي هو الانيمال والهيومن والبلانت والمايكرو اورجانيزمز بيعملوا many vital activities. many vital activities لايف، واحيانا بنسميها ايه؟ لايف activities. زي ايه يا شباب؟ feeding, respiration, growth, reproduction and so on. يعني ايه الكلام ده؟ يعني كل الليفينج اورجانيزمز بتعمل activities. vital activities يعني عمليات حيوية. وبالتالي العمليات الحيوية دي زي ايه بالظبط؟ زي الفيدنج، ان احنا ناكل. كمان نعمل عملية respiration نتنفس، and growth نكبر، and reproduction ونتكاثر. كل ده ليه بقى؟ to survive. يبقى انا عندي كل living organisms need to do many vital activities. ليه؟ to survive. عشان لو جالنا السؤال give reason to ايه؟ survive. وخدنا كلمة survive قبل كده. اوكي، نكمل. هنلاقي ان الباديز بتاعت الليفينج اورجانيزمز، لو انا جيت بصيت على البادي بتاعي هلاقيه consists of. فاكرين يعني ايه consists of؟ بيتكون من. طب البادي بتاع الليفينج اورجانيزمز بيكون من ايه؟ قالك group of systems، اجهزه زي اللي انتوا خدتوها قبل كده في السنين اللي فاتت في جريد 4 وجريد 5. طب زي ايه السيستم دي؟ زي digestive system، respiratory system in human and animal. فاكرين في جريد 4 كنا واخدين ايه؟ عندي digestive system و respiratory system، الجهاز الهضمي والجهاز التنفسي. والكلام ده احنا خدناه فين؟ في جريد 4. والسيستم دي موجودة في الهيومن اند البلان. تمام، نكمل. عندي سيستم تاني اسمه transportation system، ده موجود فين؟ in the plant. يبقى انا عندي في سيستم موجودة في الانيمال والهيومن، digestive respiratory system والنيرفس سيستم، ودول موجودين فين؟ في الهيومن اند انيمال. لكن كمان انا عندي في حاجه اسمها ترانسبورتيشن سيستم، السيستم اللي بينقل الفود وبينقل الووتر. كل ده موجود فين؟ في البلان. تمام، نكمل. بس لو انا جيت بصيت على اي سيستم سواء كان في البلانت او الهيومن، هلاقي ان السيستم in a living organism's body is built up of tiny structures called the cell. يعني ايه الكلام ده يا مستر؟ يعني انا بقولك ان اي سيستم جوه البادي بتاع بقى الهيومن، بتاع الانيمال، بتاع البلاند، كونسنس اوف ايه يا شباب؟ حاجات very very small هنسميها the cell. تمام، يعني ايه the cell؟ يعني خلية بالعربي. يعني ايه برضو؟ تعالوا مع بعض وما تقلقوش وهنبدأ نفهم مع بعض يعني ايه the cell. بصوا بقى، وات از ذا سيل. بصوا المنظر اللي قدامكم في البيكتشر دي السيل. طب يعني ايه برضو السيل؟ الديفينيشن بتاعها بيقول ايه؟ it is the main building unit of a living organism's body. تاني، يبقى لما اجي اقول لك السيل، وخلي بالك السيل دي very very important،
مهمة جدا. فنبدأ نقول ان السيل it is the main building unit of the living organism's body. يعني دي اللي بتبني البادي بتاع living organisms، وكمان that carries out all its own vital activities. دي بتعمل كل الاكتيفيتيز يا شباب، كلها، كل حاجة جوه البادي بتاع living organisms، اذا كان بلانت او هيومن او حتى الانيمال، هي السيل اللي بتعمل كل حاجة. بس خلي بالكو ان السيلز دي are found only in the bodies of the living organisms. يعني ايه؟ يعني الانيمال والهيومن والبلانت والمايكرو اورجانيزمز جواها حاجة اسمها ايه؟ سيل. تمام؟ لكن they are not found in non-living things. لكنها مش موجودة فين؟ في non-living things. والnon-living things فيها حاجات تانية خدناها last year في grade 5 اللي هي مين؟ the particles، اللي هي المولكيولز. فاكرين الكلام ده؟ يبقى انا عندي السيل هي ايه؟ the main building unit. واحيانا ما اقولكش مين، اقول لك basic building unit of the living organism's body. والliving organism's body دي موجودة فين يا شباب؟ تمام، في الليفينج اورجانيزمز. يعني انا عندي السيل دي موجوده فين؟ في الليفينج اورجانيزمز، اللي موجوده فين؟ في الانيمال والبلانت والهيومن اند مايكرو اورجانيزمز. طب لو انا جيت سالت لك رايت اور رونج وقلت لك ان الووتر هاز سيل، رايت اور رونج؟ لا، الووتر هتقولي طبعا رونج. ليه؟ ان الووتر دي نون ليفينج ايه؟ ثينجز. اكسلنت. نكمل. What is the cell؟ ما انا لازم افهم، احنا لسه دي حاجة جديدة. قالك ان السيلز كمان are tiny particles، يعني حاجات very very small that cannot be seen by naked eye. يعني انا ما اقدرش اشوفها بالنكد اي. عشان كده لو بصيت على البيكتشر دي ساينتست بتبص ايه يا شباب؟ الميكروسكوب. تمام، وبالتالي يبقى انا عشان السيل دي very very small وكان نوت بي سين، ما اقدرش اشوفها بالنكد اي، فلازم اجيب سبيشال ديفايس. سبيشال ديفايس يعني جهاز. الجهاز اسمه ايه؟ مايكروسكوب زي اللي انتوا شايفينه في البيكتشر اللي قدامكم دي. to see cell and their structures، عشان اقدر اشوف السيل وكمان ايه؟ والحاجات اللي جوه السيل. يبقى السيل دي عشان هي very very small وبالتالي cannot be seen، ما اقدرش اشوفها الا عن طريق ايه؟ مايكروسكوب. تمام، نكمل. ادي الميكروسكوب اهو. بصوا المنظر الجميل ده ديفايس بنسميه ايه؟ مايكروسكوب. طيب يا ترى احنا بقى في الكونسبت ده بقى هندرس ايه؟ بصوا قالك في الكونسبت الاولاني هندرس we study the structure of the plant cell and animal cell. متلاقوش، متخضوش، كل حاجة مع فيلو ساينس المنهج يبقى سهل وبسيط. the structure of the plant cell والانيمال cell يعني التركيب بتاع البلانت سيل والانيمال سيل. تمام. تاني حاجة هنبدأ ندرسها cell needs، احتياجات السيل. يعني السيل هي محتاجة ايه؟ نمبر 3 function of the cell component. يعني ايه function؟ الوظيفة بتاعت السيل component، ايه الحاجات اللي جوه السيل وبتعمل ايه. تمام، ما تقلقوش خالص من المنهج بتاعنا. المنهج بتاعنا جميل وما تخافوش قوي، ولو في اي حاجة عندكم ابعتولي او اكتبولي كومنتس وانا ارد عليكم. تمام، تعالوا نكمل. هتلاقوا حاجة مهمة جدا، بس نسأل نفسنا سؤال. احنا قلنا دلوقتي البيلدينج بلوك اوف الليفينج اورجانيزمز. طب لو انا فهمت كده اسألك سؤال كده تقول لي رايت اور رونج. يقولك ان الميكروسكوب are used to see the structure of the cell. رايت اور رونج؟ تمام، رايت. احنا لسه قايلينها، بنقول ان الميكروسكوب انا بستخدمه to see the structure of the cell، يعني بشوف التركيب بتاع السيل بتتكون من ايه. بصوا السيل المنظر الجميل اللي قدامكم ده في البيكتشر دي. تمام. نمبر 2 living organisms and non-living things are made up of the cell. يعني هو بيقول لي ان living organisms وال non-living things الاتنين دول عندهم cells. الإجابة wrong. excellent، برافو. يبقى أنا فهمت إن الميكروسكوب بستخدمه ليه؟ to see the structure of the cell، وكمان إن living organisms بس هي اللي فيها مين؟ السيل. نكمل. تعال بقى cell as a building block. يعني إيه بقى الكلام ده بقى؟ بصوا ده البيكتشر اللي قدامكم دي يا شباب. البيكتشر اللي قدامكم دي أول واحدة animal cell، طب والتانية plant cell اللي لونها جرين، وهنفهم هي ليه لونها جرين. طيب
لو انا جيت بصيت وعايز افهمكم يعني ايه سيل، لو انا عندي بيلدينج مبنى، المبنى ده عشان اقدر اقول ان انا اقدر اعمل بيلدينج يبقى لازم عندي حاجة مهمة جدا، لازم يكون عندي اول حيطة. طب يا ترى الحيطة مبنية من ايه؟ as a brick، طوبة، صح ولا غلط؟ طيب تمام. فبنقول على البريك it is the building unit of the wall، يعني دي اللي ببني بيها الوول او البيلدينج نفسه. نفس الكلام في السيل. يعني ايه يا مستر؟ قالك ان السيل is the main building unit of the life. يعني انا لو ما عنديش السيل ما كانش فيه body of the living organisms، والبادي ده ما هو ده اللي بيعمل ايه؟ اللايف، صح؟ والستراكشر and the function of all living organisms on the earth. يعني ايه يا مستر؟ انا مش فاهم. يعني بقولك ان السيل دي هي المين building unit of the life، هي اللي بتبدأ تبني الحياة والاستراكشر والفانكشن خليناها الوظيفة of all living organisms on the earth. يعني دي بتخلي الحياة تبقى موجودة. لو انا ما عنديش سيل سواء بقى في الانيمال ولا بلانت يبقى ما فيش ايه body of living organisms. طب لو انا ما عنديش اصلا السيل يبقى ما عنديش living organisms، وبالتالي ما فيش life on ايه on the earth. تمام. نكمل. حاجة تانية مهمة قوي، قالك ان السيل برضو هي بلوك، بس خلي بالك بقى. بص السيل دي والسيل دي، لو انت لاحظت هل السيل دي اذا كانت انيمال سيل ولا بلانت سيل هل هي سيميلر؟ لا طبعا مش سيميلر، دي ديفرنت. فعشان كده يقول لك ايه ان الليفينج اورجانيزمز ار ديفرنت ان شيب في الشكل او مختلفه and structure في التركيب. تمام. بس خلي بالك but all of them، والاهم بقى ان are similar in that they are made up of one cell or more. يعني ايه بقى؟ هو يا مستر الليفينج اورجانيزمز كلنا different، مختلفين. البلانت والانيمال والهيومن مختلفين في ايه يا شباب؟ في الشيب والاستراكشر، بس كلهم سيميلر في ايه؟ يعني كل الليفينج اورجانيزمز سيميلر في حاجه واحده made up of one cell or more. يعني ايه؟ يعني ايه الليفينج اورجانيزمز انيمال والهيومن والبلانت كلهم متشابهين في حاجه واحده، ان هما ايه؟ made up of cell، والسيل دي ممكن تبقى واحده or more. يعني ممكن تلاقي living organism بيتكون من one cell وهنتكلم عنه، وتلاقوا living organisms تانية فيها more cell. اوكي نكمل. بص بقى السيل برضه البيلدينج يونت. لو انت في البيكتشر اللي قدامك دي اهو لسه قايلين ان دي الصوره الاولى دي البيكتشر نمبر 1 دي الانيمال سيل. بص الانيمال سيل جواها ازاي، بص البيكتشر. فاز يو كان سي ان ذا اوبوزيت فيجر، في الصورتين دول تلاقي ايه؟ ان دي انيمال سيل ودي بلانت سيل، اللي فوق انيمال واللي تحت بلانت سيل. الاتنين يا شباب عباره عن ايه؟ ديفرنت، مختلفين في ايه؟ في الشيب. بصوا المنظر، الشيب الشكل بتاعه بص عامل ازاي، وبصوا الشيب بتاع البلانت سيل عامل ازاي. فالشيب بتاع البلانت سيل والانيمال سيل ار ديفرنت. طب يا ترى الاستراكشر كمان ديفرنت. يبقى انا عندي السيل هي موجوده في الانيمال سيل والبلانت سيل، لكنهم السيل دي ايه؟ ديفرنت، مختلف في ايه؟ في الشيب اند ستراكشر. يعني ما تلاقيش انيمال سيل زي البلانت سيل. بص حتى انت نفسك لما تشوفها في البيكتشر دي بص عامله ازاي، بص الانيمال سيل وبص البلانت سيل، ده في الشيب في الشكل والاستراكشر التركيب ديفرنت. تمام. نكمل. السيل ار يوجوالي تايني. يعني ايه يا مستر يوجوالي تايني؟ يعني هي حاجات very very small. يعني يا مستر وي كان نوت سي بالنكد اي، ما نقدرش نشوفها بعينينا، وبالتالي لازم نشوفها اندر ميكروسكوب زي الساينتست اللي انتوا شايفينها دي. بس خلي بالك بقى من حاجه مهمه قوي، ايه هي؟ ان the length of the most of the cell are tiny، صغيره قوي. ليه؟ وركز بقى، قالك اللينس اوف ذا كومن انيمال سيل والبلانت سيل في رينج. يعني الطول الاغلب في الانيمال سيل والبلانت سيل طولها في قد ايه؟ في رينج بين كام وكام؟ 0.1 ملم and 0.005 ملم. انتوا شايفين اللينس قد ايه؟ دي الحاجات دي يا مستر ايه؟ very very small، وبالتالي we need a microscope to see them. عشان كده انا بحتاج الميكروسكوب عشان اقدر اشوفها. تمام. سهله. وخلي بالكم اصل ممكن يجي لك سؤال give reason يقول لك we use الميكروسكوب to see the cell. اقول له ليه؟ because the length of the common animal cell والبلانت cell
are range between 0.1 millimeter and 0.005 millimeter. وبالتالي we need a microscope to see them. excellent. سهل المنهج. طيب بس خلي بالك بقى، يبقى انا عندي the most animal cell و plant cell very small، وبالتالي لازم ايه اشوفها عن طريق مين؟ الميكروسكوب. بس قال لك some cell may be too large، يعني ممكن تلاقي سيل كبيرة شوية و you can see them with your naked eye without using microscope. الله، يعني ايه يا مستر؟ يعني ايه الكلام ده؟ قال لك ان الاغلب بتاعت السيل اذا كانت انيمال ولا بلانت سيل دي محتاجة ايه؟ ميكروسكوب. ليه؟ عشان اللينس بتاعها very small. لكن some cell زي الايج اللي انت شايفها ممكن تشوفها وزاوية ميكروسكوب. ايه ده؟ ايه اللي دخل الايج بقى؟ قال لك ما الايج دي عبارة عن ايه؟ unfertilized bird egg. يعني يا شباب عارفين صفار البيض؟ دي عبارة عن سيل، بس سيل كبيرة شويتين. ايه ده؟ ايه رأيكم في الانفورميشنز دي؟ جديدة صح؟ يبقى السيل الاغلبية من السيل very small وكان نوت سي بالنكد اي، لكن ممكن زي الاكزامبل اللي قدامكم ده اللي هو fertilized bird egg تقدر تشوفها يا مستر من غير ايه؟ ميكروسكوب، وفيها ايه؟ only one big ايه؟ cell. تمام. نكمل. بص بقى، نخلي بالي من حاجة very important. بص المنظر ده، دي بكتيريا. البكتيريا دي living organisms بس مضرة يعني. بصوا ان البكتيريا is a living organism that it is a body consists of only one cell. ايه ده؟ قال لك ان البادي بتاع البكتيريا لا في سيستم ولا في اورجان ولا في اي حاجة، ده في ايه؟ مش كذا سيل كمان، ده في only one cell. وعارفين بقى اللينس بتاعها قد ايه؟ less than 0.005 ملم. ايه ده؟ ده في حاجات اصغر من 0.005. مين؟ البكتيريا اللي انتوا شايفينها قدامكم دي في البيكتشر دي يا شباب عباره عن ايه؟ ده ليفنج اورجانيزمز، كائن حي عادي جدا وما عندوش كذا سيل، ده عنده اونلي ايه؟ وان سيل. واللينس بتاعها قد ايه؟ للذان اقل من كام؟ من 0.005 ملي متر. تمام. نكمل. طيب بعد كده بقى ايه؟ لو احنا فهمنا تعالوا نشوف، نبدا ناخد كده ايه right or wrong. نمبر 1 بيقول لك ايه؟ most of living organisms cell can be seen without using microscope. يعني بيقول لك الاغلب من السيل بتاعت الليفنج اورجانيزم تقدر تشوفها من غير ميكروسكوب. الاجابه طبعا ايه؟ false. excellent. نمبر 2 the cell is the building unit of the living organism's body. يعني السيل دي البيلدينج يونت اللي ببني بيها البادي. يعني من غير السيل اقدر ابني بادي؟ نو يا مستر. يبقى الاجابه دي ايه؟ رايت. يبقى انا عندي ان السيل هي البيلدينج يونت اوف مين؟ اوف اورجانيزمز بادي او ليفينج اورجانيزمز بادي. تمام. نكمل. سهل جميل الساينس. تمام. طيب دلوقتي تعالى بقى نشوف، انت فهمنا شويه معلومات عن السيل وقلنا ان السيل it is the building unit of the body of a living organisms. بس في نقطه، قال لك ان السيل as a system. يعني ايه بقى؟ تعالوا نفهم. قال لك ان living organisms grow and reproduce as a result. تعالوا بنفهم احنا ازاي بنكبر وازاي بنتكاثر. وكلامي على living organisms عامة، سواء كان animal ولا plant ولا human ولا حتى micro organisms. بص بقى، قال لك ان living organisms grow and reproduce بتتكاثر as a result of. كنتيجة من ايه؟ increasing the number of the cell. يعني ايه ده؟ يعني انا لما بكبر السيل بيحصل لها ايه؟ النمبر بتاعها increase. تاني خلي بالكم، يعني اي living organisms يحصل له جرو عن طريق ان النمبر بتاع السيل يحصل له انكريز. النمبر اوف ذا سيل يعني عدد السيل بيزيد مش بيقل. طيب نخلي بالنا بقى نوتس، ودي مهمه قوي. during growth of a living organisms the cell don't increase in size. يعني ايه؟ في فرق بين ان النمبر بتاع السيل انكريز ولما اجي اقول لك ان السايز بتاع السيل انكريز. السايز اوف ذا سيل دونت انكريز، يعني حجم السيل مش بيكبر.
ده النمبر بتاع السيل. يعني انا لو افترضنا ان في ليفنج اورجانيزم عنده 4 سيل، لما يجي يكبر يبقى 8 سيلز، وال8 يبقى 16، وال16 يبقى 32. طب لكن السايز دونت انكريز، الحجم يا مستر ايه؟ ما بيكبرش. اوكي نكمل. الكاركترستكس اوف ذا سيل. تعال بقى نشوف الصفات بتاعت السيل. طبعا لو احنا جينا بصينا على التو سيلز اللي قدامكم، السيل الاولاني دي اسمها ايه؟ انيمال سيل، والسيل التاني اسمها ايه؟ بلانت سيل. طب تعالى كده بص. let us see some similarities and the difference between the cell. تعالى نفهم ونبدأ نفرق ونشوف الحاجات السيميلر الاول. بصوا المعلومة دي. all the cell have a cell membrane. يعني اي سيل حضرتك تشوفها اذا كانت انيمال سيل ولا بلانت سيل عندها سيل ممبرين. تاني يبقى انيمال سيل اهي، والبلانت سيل في حاجه يا مستر اسمها ايه؟ سيل ممبرين. اسمها ايه؟ سيل ممبرين. يبقى دي اول حاجه سيميلر متشابه. يبقى اذا كان عندي انيمال سيل ولا بلانت سيل، يبقى اي سيل لازم يكون عندها مين؟ سيل ممبرين. اوكي نكمل. طيب الحاجه التانيه، بصوا من ضمن الحاجات not all the cell have a cell wall. ايه ده بقى؟ ايه cell wall؟ ده جدار بس موجود فين؟ في البلانت سيل. طب مش موجود في الانيمال؟ لا مش موجود في الانيمال سيل. يبقى الديفرنس اهو، اول ديفرنس يقابلنا في السيل ان الانيمال سيل، بصوا البيكتشر الاولاني دي كده اهي، دي اسمها انيمال سيل، ما عندهاش ايه؟ سيل وول. فاقول لك ان الانيمال سيل doesn't have a cell wall. طب الناحيه الثانيه البلانت سيل، بص اهو عندها سيل ايه؟ وول. يبقى في يا مستر انيمال سيل doesn't have cell wall، وفي بلانت سيل عندها سيل وول، has a cell wall، وهنتكلم عنه ما تقلقوش. يبقى مش كل السيلز اللي هتقابلنا عندها سيل وول. مين بقى في الجزئيه دي؟ البلانت سيل بس هي اللي عندها مين؟ سيل وول. تمام نكمل. من ضمن الحاجات برضو الديفرنس بين السيل، في حاجه اسمها نيوكلس. تعالوا بقى، ايه النيوكلس؟ النواه، ودي هنتكلم عنها بالتفصيل في الليسونات اللي جايه ما تقلقوش. قال لك ان النيوكلس، ان الانيمال سيل هاز نيوكلس، وفي انيمال سيل تانية doesn't have نيوكلس. زي ايه؟ زي الريد بلاد سيلز، كرات الدم الحمراء ما فيهاش نيوكلس. ايه ده؟ يعني مش كل السيل عندها نيوكلس خالص. not all the cells have the nucleus. تمام؟ مش كله عنده نيوكلس. تمام؟ خلي بالكم دي قوي. يبقى انا اول حاجه لو انا افكر كده، يبقى كل السيل اذا كانت انيمال سيل ولا بلانت سيل عندها ايه؟ سيل ممبرين. النقطه الثانيه not all the cell have cell wall. مش كل السيل تقابلنا اذا كانت انيمال سيل ولا بلانت سيل يكون عندهم هما الاثنين سيل وول. امال مين اللي عنده سيل وول؟ بلانت سيل. طب النقطه نمبر 3، بصوا not all the cell have nucleus. مش كل السيل عندها ايه؟ نيوكلس. ودي اكبر اكزامبل قدامكم مين؟ الريد بلاد سيلز. اوكي نكمل. سهل الليسون، جميل صح؟ طيب حاجه تانية بقى، بيقول لك ايه؟ ان the cell of one living organism are not identical. يعني ايه؟ ده احنا لو افترضنا ان انا جبت بيرسون شخص وخدت منه ماسل سيل، بصوا الشيب بتاعها عامله ازاي؟ ولو جيت يا مستر خدت سيل من البون من العظم، بص المنظر بتاع البون سيل، مع ان الاتنين هيومن، ده الاتنين بتلاقوهم ايه؟ are not identical. الاتنين مش شبه بعض. الله يا مستر، ده ليفنج اورجانيزمز واحد اللي هيومن، ممكن نلاقي ان السيل مش شبه بعض؟ طبعا مش شبه بعض. ليه؟ اصل كل سيل ليها فانكشن معينه، وظيفه معينه، وبالتالي مش لازم تلاقيهم ايه؟ ايدنتيكال. يعني دي الهيومن ماسل سيل، بصوا المنظر بتاعها كده، ودي الهيومن بونز ايه؟ سيل. يبقى مش كل السيل بتاعه الوان ليفنج اورجانيزم تلاقوها سيميلر او ايدنتيكال، لا بالعكس اهي ديفرنت اهو، وادي الصوره قدامكم صح؟ نكمل. سهل. طيب تعال بقى حاجه تاني. قال لك ان the body of some living organisms are made up of. يعني ايه يا مستر؟ ان بعض الليفنج اورجانيزمز جسمها بيتكون من ايه؟ ممكن ميني سيلز اهو، زي مين؟ زي هيومن بادي. بصوا ادي نيرف سيلز، بصوا سيلز كتيره جدا، بلاد سيلز كرات الدم الحمراء اهي، وفي ماسل سيلز كتيره، وفي ليفنج اورجانيزمز تانية
بتتكون من ايه؟ only one cell such as bacteria. ايه ده يا مستر ده؟ يعني بقول لك ان في living organisms ممكن يبقى البادي بتاعها متكون من كذا سيل كتير جدا، مليونز واكتر من مليونز كمان. لكن في living organisms تانية البادي بتاعها بيكون ايه؟ only one cell such as bacteria. يعني البكتيريا دي ما فيهاش الا one cell. تخيلوا. نكمل. لو احنا فهمنا الجزئيه دي تعالوا نشوف كده ونحل مع بعض. يقول لك put right or wrong. increasing the size of the cell cause the growth of living organism. نركز. increasing ايه؟ the size of the cell causes the growth. ها الاجابه طبعا تبقى ايه؟ wrong يا مستر. انا السايز لو كبر بتاع السيل ده ما يعملش جروس، ده يبقى abnormal، حاجه مش طبيعيه. تمام. نمبر 2 all the cells of living organism contain cell wall. نركز لو سمحت. انا هنا بقول لك ايه؟ all living organism cell، يعني كل السيل الموجوده بتاعت الليفنج اورجانيزم كل السيل contain cell wall. طبعا الاجابه تبقى ايه؟ false. برافو يا شباب. تمام. اوكي سهله. نكمل. بص بقى تعالوا كده في حاجه تانية هنبدا نتكلم عنها اسمها ايه؟ cell need. cell ايه؟ need. ونركز لو سمحت. احنا دلوقتي عرفنا حاجة مهمة جدا جدا جدا. ايه هي يا مستر؟ ان لما يجي الليفينج اورجانيزمز يحصل له ان هو جرو اب يكبر، ده ليه؟ قال لك دي تو increase of the number of it is a cell. يعني النمبر بتاع السيل بيزيد، يبقى انا عندي ايه يا مستر؟ ان البادي جرو بيكبر. بس خلي بالك يعني ايه النمبر اوف ذا سيل انكريز؟ معناه ان في نيو سيلز، في سيلز جديده بتتكون. عشان كده بقى نركز لو سمحتوا بقى. بص في الاول يبقى عندي 1 سيل، بعد فتره تلاقيها 2، وال2 تلاقيها 4، وال4 تلاقيها ايه؟ 8، وال8 يلاقي 16 سيلز. ايه ده؟ يعني ممكن الاقي ايه في الاخر؟ ميني سيلز. ميني سيلز. بص المنظر. ولما الاقي ميني سيلز يعني انا كده بزود النمبر اوف ذا سيل، يبقى ده معناه ايه يا شباب؟ معناه ان البادي ايه؟ جرو. اكسلنت. برافو عليكم. تمام. طيب تعالى حاجه تانية برضو. during يا مستر growth of a living organisms in a new cell. نفهم بقى لو سمحت. are formed from the cells that were already existed in it is a body. يعني انا لما الجسم بيكبر او البادي بتاع الليفنج اورجانيزمز بيكبر، مش معناه ان انا بجيب سيل من بره، لا، ده السيل اللي موجوده جوه البادي هي اللي بتبدا تكون لي 2 و2 و4 و8 وهكذا. وده بيحصل من سيل واحده جوه يمين البادي، ويحصل increase the number of the cell. يعني الليفنج اورجانيزمز خلي بالكم بقى، جرو لازم كذا حاجه. اول حاجه ان يكون عندي سيل جوه البادي. بعد كده بعد السيل جوه البادي هلاقي حاجه مهمه جدا. ايه هي يا مستر؟ ان السيل دي هتديني يحصل لها ديفيجن، حاجه ناخدها اسمها ديفيجن، انقسامات، والسيل تزيد وتزيد النمبر. اوكي. ترى بقى سؤال مهم جدا يقول لك ايه؟ وات ار ذا نيدز اوف ذا سيل. يعني يا ترى السيل محتاجه ايه؟ بص بقى. اول حاجه السيل need energy to carry out all of its own life activities. خلي بالكم من دي قوي بقى. السيل يا شباب زي اي سيل وزي اي ليفنج اورجانيزمز محتاج حاجه اسمها ايه؟ انرجي، طاقه. لو انا ما عنديش انرجي يبقى مش هقدر اعمل اي اكتيفيتيز خالص خالص يا مستر. وفي نفس الوقت and get rid of waste material، وبتخلص كمان من مين؟ من الويست ماتيريال. تمام. يبقى انا عندي السيل نيد الانرجي، وخلي بالكم لو سمحتوا السيل محتاجه ايه؟ انرجي to carry out all of its own life activities. تمام. to survive. خلي بالك بقى. يبقى انا السيل محتاجه energy to carry out all ايه؟ life activities عشان تقدر تعمل اي حاجه. ليه؟ to survive. طب هي محتاجه الانرجي to survive بس؟ لا. and get rid of waste material، وتتخلص من مين؟ من الويست ماتيريال. وبالتالي طب نفهم هي السيل محتاجه ايه؟ قال لك ان السيل need some materials such as الفودونيوترانايتس اللي هو and الاكسجين to get energy. ايه ده؟ يعني يا مستر السيل محتاجه فود؟ طبعا، ما هي مش جوه الليفنج اورجانيزمز. طب هي محتاجه فود بس؟ قال لك لا، كمان الاكسجين. الفود والاكسجين الاتنين دول ايه؟ يدوني ايه؟ انرجي. برافو عليكم. تمام. نكمل. ومحتاجه ايه تاني؟ water to stay alive او alive.
تمام، عشان تقدر تعيش. ايه ده؟ يعني انا عندي تاني السيل محتاجه كذا حاجه. اول حاجه needs food اللي هو nutrients and الاكسجين gas to get الانرجي والwater to stay ايه alive. اوكي نكمل. طيب افهموا بقى كويس قوي. How does the cell get its need of the water؟ ازاي السيل بتحتاج الووتر؟ وتركزوا لو سمحتوا. قالك ان الووتر enter the cell through the cell membrane. فاكرين؟ وقلنا السيل ممبرين ده عبارة عن ممبرين surround السيل. تمام؟ surround السيل بيحيط بالسيل كلها. ماشي. بس خلي بالك بقى مهمة قوي. ايه هي يا مستر؟ لو هنفترض ان دخل ووتر زيادة للسيل، ايه اللي يحصل؟ بصوا قالك it will swell until it bursts. ايه ده؟ يعني السيل يحصل لها ايه لما تاخد ووتر زيادة؟ تنتفخ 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 وفي الاخر ايه؟ تفرقع. عارفين زي ايه؟ زي البالونة. تقعد تملى البالونة وتلاقي ان البالونة في الاخر ايه؟ فرقعت. اوكي؟ تمام؟ وده هتلاقوه سؤال على فكرة في كتاب المعاصر في what happened. نكمل. How does the cell get need of the water؟ برضه نكملها. بص بقى، قالك ان السيل ممبرين allow الووتر to go outside. بنركز بقى في حتة مهمة قوي. يعني الووتر بتاخد السيل بتاخد الووتر من بره. مين اللي بيدخلها لها؟ السيل ممبرين. والسيل ممبرين ده سراوند السيل، وبيعمل حاجة تانية، بيخرج الووتر الزيادة من عنده. ليه يا مستر؟ بصوا to keep water balance on the both sides of the cell membrane. بيعمل بالانس، عملية اتزان، ويوازن الووتر اللي بره السيل والووتر اللي جوه السيل. inside and outside مين؟ the cell. تمام كده؟ يبقى خلي بالكوا عشان لو جالنا سؤال give reason ويقول لك ان السيل ممبرين allow الووتر to go outside the cell. ليه؟ to keep the water balance on the both sides of the cell ايه؟ membrane. تمام؟ سهلة؟ طب نكمل. لو احنا فهمنا تعالوا نحل. يقول لك ايه؟ السيلز need neutralitis and الاكسجين only to survive. تخيلوا الاجابه تبقى ايه؟ right or wrong؟ تمام رونج. يا مستر السيل مش محتاجه النيوترونايتس والاكسجين بس، دي محتاجه كمان ايه؟ ووتر. تمام برافو. increase the number of the cell means formation of new cell. يعني انا لما بزود النمبر بتاع السيل ده معناه ان في سيل جديده بتتكون. طبعا الاجابه تبقى ايه؟ رايت. برافو يا شباب. طيب فهمنا الليسون؟ سهل وبسيط. تعالوا بقى نبدا نحل بقى ايه مع بعض. اول سؤال يا مستر question number 1. ايه ده على طول كده؟ سوري يا شباب. choose the correct answer. نقرا وبالراحه وعلى مهل. The smallest tiny structure that built up of all organisms body are system ولا cell ولا organ ولا bricks؟ الإجابة تبقى إيه؟ تمام السيل، وأنتوا شفتوها من شوية بس عادي. أوكي برافو عليك. نمبر 2 يقول لك إيه؟ We can see the cell of نقط without using الميكروسكوب. خلي بالك هنا أنا بقول لك إيه؟ أنا يا مستر we can see نقدر نشوف السيل without using الميكروسكوب. يا ترى البكتيريا ولا البلاند ولا هيومن ولا بيرد ايجز؟ الإجابة طبعا تبقى إيه؟ بيرد ايجز. برافو عليكم زي صفار البيض. تمام نكمل. The number of the cell which built up the baby's body is. وخلي بالك is نقط the number of the cell which built up his father's body. يعني هو بيسألني يا ترى النمبر بتاع السيل بتاعت البيبي يا ترى more than ولا less than ولا equal ولا double النمبر بتاع السيل built up his father's body. طبعا الإجابة تبقى إيه؟ تمام less than. برافو excellent. Number 5 the structure which present in the plant cell and not animal cell. يعني هو بيقول لي في حاجة في البلانت مش موجودة في الانيمال cell. cell membrane only ولا cell wall only ولا cell membrane and nucleus ولا cell wall and nucleus؟ طبعا الإجابة تبقى إيه؟ cell wall only. برافو يا شباب بجد برافو. نكمل. Number 6 the cell needs to get it is needed energy and stay alive. oxygen only ولا water only ولا food water only ولا food و oxygen and water؟ يعني السيل محتاجة ايه؟ تمام برافو 3 اللي هي مستر الفود والاكسجين and الووتر. Number 7 growth of living organisms resulted from increasing the نقط of the cell on it is a body. length ولا size ولا number ولا mass؟ الإجابة تبقى إيه؟
تمام. لازم النمبر عشان الليفنج اورجانيزم ده يكبر، يبقى النمبر بتاع السيل يحصل له ايه؟ انكريز. برافو يا شباب، اكسلنت. نمبر 8 the body of not composed of one cell only. يا ترى البادي اللي بيكون من one cell هيومن ولا بكتيريا ولا بكتيري ولا ان elephant؟ طبعا الاجابه تبقى ايه؟ تمام يا شباب، برافو عليكم. البكتيريا. البكتيريا جسمها كله ايه؟ one cell. نكمل. نمبر 9 all the living organisms bodies are built up many cells except. وقلنا except بختار الحاجه الديفرنت. يعني هو بيقول لك كل living organisms دي بتتكون من many cell except مين؟ human ولا fish ولا plant ولا بكتيريا؟ طبعا الاجابه تبقى ايه؟ تمام، البكتيريا. البكتيريا الوحيده اللي بتتكون من ايه؟ only one cell. تمام، برافو عليكم. question جديد put right or wrong وعلى مهلي بالراحه. we can see number 1 we can see the cells of all living organisms with the naked eye. يعني نقدر نشوف living organisms كلها cell. الإجابة إيه؟ طبعا الإجابة false. برافو. number 2 all living organisms are similar in that they are made up of only one cell only. يعني هو بيقول كل living organisms similar إن هما بيكونوا من one cell. طبعا الإجابة تبقى إيه؟ false. برافو. number 3 the new cells are formed from other cell excited in the body of living organisms. يعني النيو سيل بتتكون من سيل موجودة في البادي بتاع living organisms. طبعا الإجابة تبقى إيه؟ right. برافو يا شباب. lessons جميلة صح؟ ده المنهج بتاعكم الجميل. تعالوا نكمل بقى الأسئلة بتاعتنا. number 4 all animal cell have nucleus. يعني كل الانيمال سيل فيها نيوكليوس. طبعا الإجابة تبقى إيه؟ false. فاكرين الريد بلاد سيلز ما فيهاش نيوكليوس. برافو. number 5 the cells that are present in different living organisms are not similar. ها، خلي بالك السيل are present different living organisms are not similar يعني هي مش متشابهة. طبعا الإجابة تبقى إيه؟ right. تمام، excellent. ما يا مستر هم مش شبه بعض، هي different. number 6 growth of living organisms depend on increase the number of cell in living organisms body. خلي بالك يعني living organisms دي لما يحصل لها growth بتكبر تعتمد عليه increase the number of the cell. الإجابة تبقى إيه؟ right. برافو. number 7 the cell get its energy from neutronitis only. وفاكرين يا مستر في الليسونات اللي قلت لكم قبل كده عليها أول ما ألاقي كلمة only تبقى الإجابة إيه؟ false. برافو، excellent. نكمل. number 8 the cell membrane allow water to go inside and outside the cell. يعني السيل ممبرين هو اللي بيدخل ويخرج الووتر. طبعا الإجابة تبقى إيه؟ right. برافو. number 9 السيل is the building unit of the both living organisms and the non-living things. يعني السيل دي من الآخر هي البيلدينج يونت بتاعت الاتنين الليفينج organisms والنون ليفينج things. الإجابة تبقى إيه؟ طبعا false. برافو. number 10 the cell that built up a fish body similar to onion plant. بالعقل كده فيش السيل هنا زي السيل هنا. طبعا الإجابة تبقى إيه؟ فورس. إن السيل اللي موجودة في الفيش هي أنيمال لكن التانية موجودة إيه؟ بلانت سيل. برافو. write scientific term of each of the following. هنا بقى فاكرين السؤال ده أنا كنت دايما أحب أسميه إيه؟ لعبة عروسته. هو يديني الجملة وأنا أكتب له الكلمة. يقول لي the main building unit of the living organism's body can do all vital process. يبقى دي مين؟ تمام، the cell. برافو يا شباب، excellent. the component of the cell that allow water to enter and exit in the cell. يعني يا مستر بيقول لي ايه اللي موجود في السيل يخلي الووتر enter or leave the cell من الاخر؟ طبعا مين؟ السيل ممبرين. برافو. a device يعني جهاز that is used to see the structure of living organism cell. ايه الجهاز ده؟ تمام، excellent. microscope. number 4 بيقول لي living organisms which contain cell wall in the structure of their cell and most of them have green color. ولونها أخضر. يبقى دي أنهي؟ طبعا الإجابة تبقى إيه؟ plants. النباتات. النباتات هي اللي إيه؟ فيها يا شباب حاجة جواها سيل وول ودي اللي إيه؟ السيل بتاعتها هي اللي لونها إيه؟ green. excellent. نكمل. complete the following. question جديد. number 1 some cell may be large enough to see with our naked eye such as. يعني أنهي السيل الكبيرة اللي انت حضرتك ممكن تشوفها بعينينا؟ تمام، unfertilized bird egg اللي هي صفار البيض
يا شباب. اوكي نكمل. البلانت سيل هاز نقط which not found in animal cell. يعني في حاجة موجودة في البلانت مش موجودة في الانيمال. الإجابة تبقى ايه؟ برافو عليك، سيل وول. اكسلنت. بص انا كاتبها كده ايه لوحدها علشان ايه ما تنساش، عشان الكلام ده مهم قوي قوي قوي. اوكي نكمل. نمبر 3 human body cells needs الفود والاكسجين to get نقط which is needed to do all vital process. يبقى الإجابة ايه؟ السيل محتاجة ايه؟ energy. برافو برافو يا شباب. excellent. نمبر 4 your body grow up يعني جسمك بيكبر due to increase the number of your body. الإجابة تبقى ايه؟ سيل. برافو. انا بنكبر ازاي؟ ان النمبر بتاع السيل بيحصل له ايه؟ increase، بيزيد. اوكي نكمل. نمبر 5 all cell allow الwater to go inside and outside them through ايه؟ يعني السيل خلي بالكم بتخلي الووتر تخش وتخرج مين بقى؟ من خلال مين؟ طبعا الإجابة تبقى ايه؟ تمام، سيل ممبرين. برافو excellent. نمبر 6 to see the structure of the bacteria we need to use عشان اقدر اشوف الاستراكشر التركيب بتاع البكتيريا محتاج ايه؟ تمام، مايكروسكوب. excellent. برافو يا شباب. give reason. give reason سهل جدا جدا جدا. بصوا الإجابة بتاعته تبقى short message و effective message، يعني مش محتاج رغي كتير. أول سؤال بيقول لك إيه؟ the cell need الانرجي. الإجابة تبقى إيه؟ ليه السيل محتاجة energy؟ بصوا to carry out all its own life activities، عشان تقدر تعمل الاكتيفيتيز بتاعتها to survive and get rid of a waste material. تمام، عشان تقدر تعمل الاكتيفيتيز بتاعتها وفي نفس الوقت تتخلص من الويست ماتيريال. اوكي طيب نمبر 2 السيل allows الووتر to go outside it. ليه السيل بتخلي الووتر تخرج؟ بصوا to keep water balance. ممكن اختصرها كده اقول له to keep the water balance. عايز تزودها on both sides of the cell membrane. تمام excellent. سهله سهل الجيف ريزون. نكمل الجيف ريزون. نمبر 3 you cannot see the body of bacteria with your naked eye. ليه ما اقدرش اشوف البكتيريا بالنكد اي؟ بصوا الاجابه ان البكتيريا بادي خلي بالك بقى consists of one cell only، واللينس بتاعها عباره عن ايه؟ less than 0.005 ملم، عشان هي بتتكون من 1 سيل وفي نفس الوقت ان ايه اللينس بتاعها اقل من كام؟ 0.500 ايه ملي متر. برافو يا شباب. what happened؟ سؤال برضو بسيط بيقول لي نمبر 1 there is much water enters the cell. تخيل كده لو في ووتر كتير دخلت السيل ايه اللي يحصل؟ بصوا the cell will swell until it bursts. يعني ايه يا مستر؟ يعني السيل هتقعد تنتفخ لغايه ايه؟ ما تفرقع. نمبر 2 the cell doesn't get need neutrons والاكسجين and water. تخيل السيل ما خدتش الاحتياجات اللي عايزاها، ما خدتش الاكسجين، ما خدتش الووتر، ان السيل cannot get is needed energy and will be ايه؟ die. excellent. نمبر 3 the number of the cell increase in the body of the baby. ايه اللي يحصل لما النمبر بتاع السيل increase؟ تمام، ان البادي اوف ذا بيبي will grow and increase in size. تمام، خلي بالك يعني الحجم بيكبر بتاعنا احنا كبني ادمين، خلي بالك، او بتاع البيبي. تمام، لكن السيل يا مستر ما بتزيدش في السايز. اوكي بص بقى look at the opposite figure then answer the following question. يعني بيديني اسئله من الصوره قدامك، بيسالني سؤال. نمبر 1 يقول لي this device is called ايه؟ تمام، مايكروسكوب. تعالوا كده نشوف اسئله تانية وركز لو سمحت. كل ده في السؤال في الميكروسكوب ده بيقول لك ايه؟ if the examined cell، يعني انت لو خدت سيل حطيتها لقيت فيها تحت الميكروسكوب سيل وول it may be a cell of ايه؟ يا ترى leaves ولا لاين بودي ولا هيومن بودي ولا ماوس بودي؟ خلي بالك دي فيها ايه؟ سيل وول. طب السيل وول ده يعتبر موجود فين؟ زي ما نفتكر كده بلان سيل. تمام اكسلنت. يبقى البلان سيل موجوده فين؟ في الليفز. برافو برافو يا شباب. نكمل. نمبر 3 this device must be used to see the structure all the following cell except. يعني الميكروسكوب ده بيقول لك ايه؟ خلي بالك يقدر يشوف كل حاجه ما عدا ايه بقى؟ يا ترى بلان سيل ولا هيومن بودي سيل ولا unfertilized bird egg ولا بكتيريا سيل؟ طبعا الاجابه تبقى ايه؟ unfertilized bird egg. برافو excellent. نكمل. يقول لك look opposite figure which shows the structure of different cells then complete the sentence below. ونركز لو سمحت. بيقول لي السيل، خلي بالك بقى، سيل نمبر 1 هي animal cell
والسيل 2 بلانت سيل. تمام. بيسألني سؤال، السيل وول از فاوند، السيل وول موجود في انهي سيل؟ طبعا الإجابة كام؟ تمام، في السيل رقم 2. برافو، excellent. السؤال اللي بعديها، by examining a part of your skin under a microscope you can see the same of structure of the cell number. خلي بالك انت هتلاقي نفس الاستراكشر. انا عندي سكين، يا ترى انيمال سيل ولا بلانت سيل؟ 1 ولا 2؟ تمام، الإجابة كام؟ 1. برافو برافو برافو. تمام، سهل الليسون، سهل الليسون. اوكي يا شباب، احنا كده خلصنا اول ليسون في الكونسبت الاولاني في يونت 1. لو عندك اي كويستشن ممكن تكتب لي على الكومنت تحت في الفيديو وانا هرد عليك على طول. تمام.